لا إله إلا الله. عزم علي جنوب جراب. هذا شعيب الطيري يمشي الآن من عند البحيرة من سير محارق الباري. ما شاء الله تبارك الرحمن. أربعة 12 20 طريق السفانية قاعدة. هذا السير ما شاء الله تبارك الله، سلال سليل الباري والفياض ما شاء الله شيء مليان. شعيب المناشبي جنوب رفحة. اللهم لك الحمد. الله تبارك الله. هذا الفياض جنوب رفح. يوم الجمعة 16/4/1442 الناصر بن الهانية. سدير اليوم الجمعة 19 ربيع الآخر 1442. كوبري عشيرة سدير مطار غزيرة معبرد.